السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا أول إكزرسيس على السيركوي ال سي ليبر نو أمورتي. قبل ما نبدا في الإكزرسيس دونك الكور نتاع السيركوي ال سي ليبر نو أمورتي الكل موجود في القناة، أوكي. دونك إذا كان تمشي للبلاي ليست تلقوا البلاي ليست دونك فيها الفيديو نتاع الكور الكل، واضح؟ باهي، دونك الإكزرسيس هذا باش يكونوا فيه دي بارتي. بارتي الأولى باش تحكي على الشارج نتاع الكوندونساتور، دونك بعد كيتي باش نشوفوا السيركوي ال سي، واضح. بعد كان نقراو لونسي نيكاتي دونك يقول لنا اون سي بروبوز d'étudier le montage électrique schématisé par la figure ci-contre. في البارتي 1 دونك قال لنا initialement les deux interrupteurs sont ouverts، دونك نيكاتي عندنا l'interrupteur K1 et K2. Le condensateur est déchargé. À l'instant en principe نيكاتي T0 égale à 0. On ferme uniquement l'interrupteur K1، واضح. دونك نيكاتي باش نسكروا K1، واضح. باهي، في الكيستيون 1 قال لنا quelle est la tension doit-on visualiser à l'aide d'un oscilloscope à mémoire pour étudier l'évolution de l'intensité IDT. Justifié. باهي، هني كي حبنا نختاروا التونسيون دونك اللي باش تخلينا نعملوا ليتيد ديفوليسيون دي لانتونسيتي IDT. تمام. باهي، دونك نمشيو هني كي نعملوا بريميرمون دونك هني كي تحب لا تونسيون qui permet l'étude d'évolution de l'intensité IDT. دونك شنو هي التونسيون اللي تخلينا نعملوا ليتيد تاع الانتنسيتي؟ باهي، اش عندنا حنا؟ عندنا التونسيون اي ار 0 دي تي اللي هي التونسيون تاع ريزيستور، واضح. دونك حنا هنا كاتي عندنا دو تونسيون، عندنا التونسيون اي ار 0 عندنا التونسيون اي سي، واضح. باهي، الاي ار 0 دي تي دونك ايكال شنو؟ ايكال ار 0 pour intensité IDT. Donc, l'IDT égale IR0 dt, c'est R0. R0 égale à constante, donc R0 constante. Voilà. Donc, شحال هنا كاتي؟ عندنا l'IDT et IR0 dt sont proportionnels. اش معناها proportionnel؟ معناها عندهم نفس الفارياسيون، اوكي. دونك ميم فارياسيون. مادام عندهم نفس الفارياسيون دونك لا تونسيون IR0 dt permet l'étude d'évolution de l'intensité IDT. واضح. دونك بما ان التونسيون اي ار 0 دي تي و اي دي تي سون بروبورسيونيل، مادام بروبورسيونيل دونك عندهم نفس الفارياسيون، ومادام عندهم نفس الفارياسيون دونك التونسيون اي ار 0 دي تي هي اللي تخلينا نعملوا ليتيد ديفوليسيون دو لانتونسيتي اي دي تي، واضح. دونك هني كاتب باش نقولوا كيما هكا اون فيزياليز لا تونسيون اي ار 0 دي تي sur l'oscilloscope. واضح. دونك التونسيون اي ار 0 دي تي هي اللي باش تخلينا نعملوا ليتيد دي لانتونسيتي اي دي تي. باهي، تعداو تاع الكيستيون دي. في الكيستيون دي قال لنا اون دون سير لا فيغور دو سي ديسو la courbe de l'évolution de IDT et celle de l'évolution de UCDT au cours de la charge du condensateur. باهي، في الكيستيون قال لنا مونتري كي لا كورب بي دونك اللي هي الكورب هذه ne peut pas correspondre à l'évolution de IDT pendant la charge du condensateur، واضح. دونك يحب نبينوا اللي الكورب هذه ماهيش هي الكورب نتاع لانتونسيتي IDT في الشارج نتاع الكوندنساتور. باهي، خلينا نشوفوا لانتونسيتي ا تي ايكال 0 دونك حسب الكورب هذه لانتونسيتي ا تي ايكال 0، واضح. دونك هذه حسب الكورب بي. باهي، خلينا نخرجوا لانتونسيتي IDT ا تي ايكال 0 بطريقه اخرى. باهي، نيكاتي دونك نعمل ديزيامون ا. اذا كان نعمل الواد ماي باهي، الواد مايش ماشي يعطيني باش يعطيني التونسيون اي سي بلس تونسيون اي ار 0 ايكال ا، هكا ولا؟ باهي، ا تي ايكال 0 خليني نعمل الواد ماي دونك ا تي ايكال 0 اش باش يكون عندي؟ باش يكون عندي الاي سي ا تي ايكال 0 بلس الاي ار 0 ا تي ايكال 0 ايكال ا، هكا ولا؟ باهي، نيش عندي؟ عندي هني كاتي الكوندنساتور
initialement déchargé. اش معناها الكوندنساتور ديشارجي انيسيالمون؟ معناها الاي سي ا تي ايكال 0 ايكال 0 فولت. واضح؟ دونك الحكايه هذه كيفاش باش تولي؟ الحكايه هذه باش تولي كيما هكا، الاي ار 0 دي تي ا تي ايكال 0 ايكال او، هكا ولا؟ دونك الار 0 فوا لانتونسيتي اي دي تي ا تي ايكال 0 ايكال او، هكا ولا؟ دونك الاي دي تي ا تي ايكال 0 elle est égale A sur R0. واضح؟ دونك بوزيتيف سوبيريور à 0. باهي وحناش خرجنا حسب الكورب B. اور d'après la courbe B, l'intensité IDT AT égale 0. شبيه الانتنسيتي؟ دونك في الكورب B عندي الانتنسيتي اي نيجاتيف. اور حناش خرجنا في الشارج نتاع الكوندنساتور؟ خرجنا اللي لانتنسيتي اللي ايكال A sur R0. دونك بوزيتيف سوبيريور à 0. دونك ملي كيتي عندي حسب الكورب B دونك انفيريور à 0. هكا علاش انا كيتي باش نقول la courbe B ne correspond pas à l'évolution des IDT au cours de la charge de condensateur. فهمنا؟ دونك حنا هنا كي بينا اللي لانتونسيتي ا تي ايكال 0 في الشارج نتاع الكوندنساتور دونك باش تكون ايكال اي سير ار 0 اللي هي بوزيتيف. مي في الكورب بي اش عندنا؟ في الكورب بي عندنا لانتونسيتي اي دي تي ا تي ايكال 0 نيجاتيف. واضح؟ دونك هكا علاش هنا كي قلنا لا كورب بي ne correspond pas à l'évolution des IDT au cours de la charge du condensateur. واضح؟ باهي نتعداو الكيستيون بي. الكيستيون بي قلنا en exploitant la courbe C déterminer la constante de temps caractérisant la durée de charge de condensateur ainsi que la valeur de la F et M et du générateur. بعد كده يقول لنا garder les constructions graphiques justifiant votre réponse sur la courbe C. واضح؟ يعني كده يحب نخرجوا حاجتين، يحب نخرجوا la constante du temps τ ويحب نخرجوا الفورس الكتروموتريس نتاع الجنراتور E. واضح؟ به دونك هنا كده عندنا الكيستيون B. به اول حاجه يحب لك كونستانت دي تون تو. واضح؟ دونك باش نخرج من الكورب هذه تو. باهي خليني نقول لكم جرافيكمون شنو هي تو بالضبط. باهي شنو هي تو جرافيكمون؟ تو هي لابسيس دي بوان d'intersection. L'intersection تاع شنو هو؟ l'intersection de la tangente à la courbe ici dt at égale 0. دونك باش نرسمو التونجونت على كورب اي سي دي تي ات ايكال 0 وشنو اخر؟ اي son asymptote horizontale d'équation. شنو هي l'équation تاع الاسيمتوت؟ y égale à e. واضح؟ دونك تو هي l'abscisse دو بوان d'intersection تاع التونجونت على كورب اي سي دي تي ات ايكال 0. دونك يلزمنا نرسمو التونجونت ات ايكال 0 ويلزمنا نرسمو الاسيمتوت نتاع الكورب اي سي دي تي d'équation y égale à e. فهمنا؟ باش شنو هي l'équation de la tangente؟ دونك l'équation de la tangente. Donc, tangente باش تكون d'équation y dt égale شنو؟ dérivée de ic c'est dérivée dt à t égale 0. Donc هذه باش تعطيني constante. اوكي دونك هذا الكويفيسيون a fois t plus ic dt à t égale 0 اللي هي هذه باش تطلع 0. فهمنا؟ دونك هذه l'équation تاع التانجونت. واضح؟ دونك اول حاجه نعمل الديريفي دي اي سي سي الديريفي دي تي ونعوض التي بالزيرو. دونك انا كاتب باش نخرج الكويفيسيون ا فوا تي بلس اي سي دي تي ا تي ايكال 0. واضح؟ دونك هذه ليكواسيون تاع التونجونت. باهي اذا كان نرسم التونجونت هنا كاتب هي التونجونت ديجا مرسومه. واضح؟ دونك هي التونجونت هي هذه الدروات هذه. دونك هذه التونجونت ا تي ايكال 0. باهي مازالت الاسيمتوت. دونك هي الاسيمتوت نتاعي هي الدروات هذه.
واضح. التو دونك هي الابسيس تاع البوان هذه، هي الابسيس نتاع البوان دانترسكسيون، هي البوان دانترسكسيون. دونك نعمل بروجيكسيون تاع البوان هذه على الاكس دي طون، دونك تطلع لي هذه تو. فهمنا؟ دونك هذه تو باش تطلع ايكال 0,1 سكوند. واضح؟ دونك هذه تو نتاعي. دونك خرجنا تو ايكال 0,1 سكوند. دونك هذه الكونستانت دي طون تو، والفورس الكترومتريس نتاع الجنراتور هي هذه. دونك اللي هي باش تطلع ايكال اي ايكال 20 فولت. واضح؟ دونك هذه الفورس الكترومتريس نتاع الجنراتور. دونك انا كنت باش نعمل اي ايكال 20 فولت. واضح؟ باهي. في الكيستيون سي دونك هذه اون برانسيب الكيستيون سي مش بي. في الكيستيون سي قال لنا كونتوني دو ريزولتا بريسيدون اي دي دوني ديدوير لا فالور دي ار 0 اي سي. دونك هني كاتب في الكيستيون سي يحب نخرجوا ال ار 0 دونك ايكال شنو والسي ايكال شنو. واضح؟ باهي نبداو اول حاجه بالار 0. باهي احنا ايش عندنا؟ احنا عندنا الاي دي تي ا تي ايكال 0، دونك خرجنا اللي هي ايكال ا اي سير ار 0 هكا ولا؟ دونك الار 0 باش تطلع ايكال اي فورس الكترومتريس نتاع الجينيراتور سير لانتونسيتي اي ا تي ايكال 0. باهي هني كاتي عندي الاو ايكال 20 فولت، l'intensité I à t égale 0 donc égale donc هذه l'intensité I à t égale 0. عندي كل ديفيزيون donc 0,4 ملي امبير، عندي 1 2 3 4 5 donc 0,4 دونك انا كاتب باش نعمل 0,4 فوا 5 اللي باش تعطيني 2 ملي امبير. اذا كان نحولها اون امبير دونك 2 فوا 10 moins 3 امبير. دونك تو عندي ال وعندي l'intensité il était à t égale 0 دونك نجم نحسب ال R0. دونك انا كيتي باش نعمل R0 égale à 20 sur 2 fois 10 moins 3. 20 sur 2 دونك تعطيني 10 sur 10 moins 3. 10 moins 3 كي نحولها فوق دونك باش تولي 10 puissance 3 fois 10 باش تولي 10 puissance 4 اوم. واضح؟ دونك هذه ال R0. باهي تعداو تو للسي. دونك كيفاش باش نخرجوا السي؟ اش عندنا حنا؟ عندنا تو اللي ايكال 1 sur RC donc R fois C égale 1 sur tau donc C elle est égale 1 sur tau fois R0. هي كانت زاد عندي R0 وهني R0. واضح؟ دونك ال R0 دونك خرجناها تو ايكال 10 puissance 4 اوم. كيف خرجنا تو دونك ايكال شنو؟ دونك شوفوا تو شنو؟ دونك تو خرجناها ايكال 0,1 سكوند. دونك هني كي سي باش تطلع ايكال 1 سير 10 moins 1 هذه تو فوا 10 puissance 4 دونك اللي هي الار 0 ايكال 1 سير 10 puissance 3 باش تطلع ايكال 10 moins 3 فراد. واضح؟ باهي دونك كملنا كيستيون سي. تو باش نتعداو للبارتي دي اللي باش نشوفو فيها السيركوي ال سي. دونك هني كاتب باش نعمل بارتي 2 وهني كاتب باش نعمل بارتي 1. باهي اش قال لنا في البارتي دي؟ في البارتي دي قال لنا لي ريجيم بيرمانون اي اتان à l'instant des dates T1 choisis comme une nouvelle origine de date. On ouvre l'interrupteur K1 et on ferme l'interrupteur KD. باهي دونك بعد ما يصير الشارج نتاع الكوندنساتور باش يحل الانتربتور K1 باش يسكر الانتربتور KD. واضح؟ دونك تو في السيركوي نتاعنا باش يولي عندنا الكوندنساتور ومعها البوبين. باهي قال لنا هنا كاتب on suppose dans cette partie que la bobine est purement inductive soit des résistances internes. Sur le graphe de la figure 3 on donne l'évolution de la tension ICDT au cours de temps. Ben, في question 1A قال لنا quel est le régime de oscillation de la tension ICDT. Ben, هني كاتب دونك باش نعمل premièrement A. Ben, هني كاتب باش نذكركم بحاجتين وبعد كده نجاوبوا على الكيستيون. فوالا إذا كان عندنا circuit RLC libre amorti
راهو عندنا واحد من لي تروا ريجيم هذوم. اوكي دونك عندنا تروا ريجيم، سوا ريجيم pseudo périodique, soit régime critique, soit régime apériodique. الحكايات هذا كل شفناها في الكور نتاع ال RLC ليبر امورتي اللي تلقوه في البلاي ليست. واضح؟ دونك في السيركوي RLC ليبر امورتي ديما يا اما عندي ريجيم بسيتو بيريوديك، والا عندي ريجيم كريتيك، والا عندي ريجيم ابيريوديك. بالنسبه للسيركوي LC ليبر نون امورتي ديما عندي ريجيم بيريوديك. اوكي دونك ديما لي زوسيلاسيون باش يكونوا بيريوديك، دونك نقول عندي ريجيم بيريوديك. واضح؟ دونك هني كي قال لي كالي لي ريجيم دي زوسيلاسيون دي لاتونسيون اي سي دي تي، دونك هني كي باش نكتب دونك هي ريبونس لي ريجيم d'oscillation de la tension ici dt est périodique. واضح؟ ديما في السيركوي LC ليبر امورتي لي زوسيلاسيون باش يكونوا بيريوديك. اوكي سواء نتاع الاي سي دي تي، سواء نتاع الكي دي تي، سواء نتاع اي جراندور. واضح؟ دونك كلهم باش يكونوا بيريوديك. دونك هذا الكيستيون ا. في الكيستيون بي قال لنا لي زوسيلاسيون دو لا تونسيون اي سي دي تي سون-elles libres sont-elles amorties و pourquoi. دونك كي باش نعمل بي نهبطوا لوتا دونك ونجاوبوا على الكيستيون. نشوفوا اول حاجه حكايه ليبر. عندنا les oscillations se produisent d'elles-mêmes، معناها قاعدين يصيروا وحدهم، دونك elles sont libres. اوكي دونك مادام لي زوسيلاسيون يصيروا وحدهم من غير انترفونسيون نتاع جينيراتور ولا حكايه، دونك elles sont libres. واضح؟ بالنسبه لحكايه الامورتيسمون، دونك عندنا لا ريزيستانس دي سيركوي اي نيل. دونك ريزيستانس نتاع السيركوي كامل نيل. مادام ما عنديش ريزيستانس دونك ما عنديش امورتيسمون. d'amortissement. مادام ما عنديش amortissement donc les oscillations sont non amorties. واضح؟ دونك ديما حكايه الامورتيسمون مربوطه بالريزيستانس. اذا كان عندي ريزيستانس دونك راهو عندي امورتيسمون، معناها لي زوسيلاسيون باش يكونوا امورتي، معناها لومبليتيد باش تمشي تنقص. واضح؟ دونك لومبليتيد باش تمشي تنقص. دونك هنيكاتي مثلا اي سي ماكس على باش تكون هنا، هنيكاتي لومبليتيد وقت اللي يضل ثم امورتيسمون باش تهبط لوطا، دونك باش تكون هنا مثلا. اذا كان ما عنديش ريزيستانس دونك راهو ما عنديش امورتيسمون، لي زوسيلاسيون باش يكونوا نون امورتي، وديما لومبليتيد باش تكون كونستانت. واضح؟ دونك هذه كيستيون بي. تعالوا question 2. في question 2A قال لنا déterminer graphiquement la période propre des oscillations de la tension ici de T. باش نخرج البريود دونك باش نشد دي ماكسيموم. بار اكزومبل نشد الماكسيموم هذا الماكسيموم هذا، الديري ما بيناتهم الحكايه هذه كل دونك هي البريود بروبر. فهمنا؟ دونك ني كانت البريود بروبر باش تكون من هنا لهنا دونك يقال 10 ملي سكوند. واضح؟ دونك 10 ملي سكوند. دونك هني كنت باش نعمل deuxièmement B T0 égale 10 مليسكوند. واضح؟ دونك هذه البريود بروبر. بعد كده يحب الفريكونس بروبر دونك 1 0. شنو هي الريلاسيون ما بين 1 0 و تي 0؟ 1 0 égale 1 sur تي 0. واضح؟ دونك égale 1 sur 10 مليسكوند. باش نحولها 1 سكوند دونك كده باش نزيد 10 moins 3 égale 1 sur 10 moins 2 égale 10 puissance 2 هرتز. واضح؟ دونك هذه الفريكونس بروبر.
نتعداو للكيستيون بي. الكيستيون بي قال لنا ديتيرميني ليكسبرسيون نيميريك دي لا تونسيون اي سي دي تي. باهي جست هنيكيتي دونك باش نعملو بي، وهذه يلزمنا نحا ونرجعها ا. واضح؟ دونك هذه ا. اوكي دونك هنيكيتي يحب ليكسبرسيون تاع الاي سي دي تي، ليكسبرسيون نيميريك. باهي اي سي دي تي هي باش تطلع كيما هكا. دونك اي سي دي تي ايكال اي سي ماكس سينيس اوميغا 0 تي بلس في دي اي سي. واضح؟ اللي هي باش تطلع ايكال اي سي ماكس سينيس دي بي ان 0 تي بلس في دي اي سي. واضح؟ على خاطر عندي الاوميغا 0 ايكال دي بي سيرتي 0 ايكال دي بي ان 0. واضح؟ دونك تو يلزمني نشوف شنو هي اي سي ماكس الان 0 دونك هي عندي، وشنو هي الفاز انيسيال في دي اي سي. واضح؟ باهي دونك الاي سي ماكس انديكيتي باش تكون ايكال 20 فولت، والحكايه واضحه بما ان دونك الكوندنساتور باش يكون انيسيالمون شارجي. دونك انديكيتي باش نعمل اس ماكس ايكال 20 فولت. مازالت البي دي اي سي، البي دي اي سي ايكال شنو؟ باهي ليش عندي الاي سي تي ايكال 0 ايكال اس ماكس سينيس بي دي اي سي. دونك الحكايه هذه كلها باش تتنحى على خاطر باش نعوض التي بالزيرو. واضح؟ دونك باش تقعد لي كان في دي اي سي اللي هي ايكال اس ماكس على خاطر اتي ايكال 0 دونك الكوندنساتور باش يكون توتالمون شارجي. دونك الاي سي دي تي اتي ايكال 0 باش تكون ايكال اس ماكس. باش نخرج منها الحكايه هذه نخرج منها اللي سينيس دي في دي اي سي اللي ايكال 1. باهي شنو هي الحكايه اللي السينيس نتاعها يعطينا 1؟ دونك في دي اي سي هنا باش تطلع ايكال في سر 2. دونك ليكسبرسيون نيميريك نتاع التونسيون اي سي دي تي دونك باش تطلع كيما هكا اي سي دي تي ايكال 20 سينيس دي بي فوا ان 0، وعندنا ان 0 ايكال 100 دونك باش تولي 200 بي تي بليس في دي اي سي اللي هي بي سر 2. واضح؟ دونك هذه ليكسبرسيون نيميريك تاع التونسيون اي سي دي تي. باهي تعداو للكيستيون 3. في الكيستيون 3 قال لنا en justifiant représenter sur la figure 3 on annexe la courbe donnant l'évolution au cours de temps de la tension ILDT au bord de la bobine. باهي دونك يحب التنسيون تاع البوبين. واضح؟ دونك جيست هني كاتب باش نكتب الجيستيفيكاسيون. دونك هني كاتب باش نعمل 3. دونك الوا دو ماي باش يعطينا اللي التنسيون اي ال بليس التنسيون اي سي ايكال 0. هني كاتب في السيركوي دونك باش يكون عندي كان دي تنسيون. دونك هني كاتب عندي التنسيون اي سي، وهني كاتب عندي التنسيون اي ال. واضح؟ لا سوم دي تنسيون ايكال 0 معناها الاي سي بلس اي ال ايكال 0. دونك هني كاتب اش عندي؟ باش يكون عندي اللي الاي ال اللي ايكال موا اي سي. دونك هني كاتب باش نقول؟ باش نقول اللي لو كورب de ILDT et ICDT sont symétriques par rapport à l'axe de temps. واضح؟ دونك هذه جيستيفيكاسيون معناها لي دي كورب نتاع الاي ال والاي سي باش يكونوا سيمتريك بارابور على لاكس دي طون. دونك الكورب نتاع الاي ال باش تكون كيما هكا. دونك عندي هذه الكورب نتاع الاي سي، وقت تكون الاي سي في الماكس الاي ال باش تكون في المين دونك باش تكون هني كاتي. وقت تكون اي سي ايكال 0 دونك الاي ال حتى هي باش تكون ايكال 0. وقت تكون اي سي دونك في المين الاي ال دونك باش تكون في الماكس. واضح؟ دونك الكورب باش تكون كيما هكا. دونك هذه الكورب نتاع التنسيون اي ال دي تي. اوكي باهي دونك تعداو للكيستيون اللي بعدها. باهي في كيستيون ا قال لنا مونتري كي لينيرجي توتال اي دي سيركوي سو كونسيرف او كور دي اوسيلاسيون. دونك هنا كي يحب نبينو اللي لينيرجي توتال اي سو كونسيرف. دونك نهبطوا لو نجاوبوا على الكيستيون ا. دونك هنا كاتب باش نعمل ا. باهي اش عندنا حنا؟ عندنا لينيرجي توتال دونك اي اللي ايكال اي سي بلس اي ال. الاي سي شنو هي؟ اي سي هي ان ديمي سي اي سي كاري بلس الاي ال دونك ان ديمي ال اي كاري.
واضح؟ باهي خليني تو نعمل دونك ديريفي دي او سي ديريفي دي تي ايكال ام دي مي سي هذه كلها كونستانت. الديريفي نتاع الاي سي كاري تو باش تعطيني؟ باش تعطيني 2 فوا اي سي فوا ديريفي دي اي سي سي ديريفي دي تي بليس ان دي مي ال الديريفي نتاع الاي كاري دونك كيف كيف الدي باش تهبط لوطا فوا اي فوا ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي. واضح؟ باهي دونك نعمل سامبليفيكاسيون، نحد دي هذه ونحد دي هذه وهنا كاتي نفس الحكايه. واضح؟ دونك باش يقعد لي ايكال دونك سي ديريفي دي اي سي سير ديريفي دي تي كلها فوا اي سي بليس عندي لانتونسيتي اي دونك فوا ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي. واضح؟ باهي الحكايه هذه هي لانتونسيتي اي. اوكي دونك هذه لانتونسيتي اي. دونك اللي كان نخرج لانتونسيتي اي اون فاكتور باش يقعد لي ايكال اي، من هذه باش يقعد لي تونسيون اي سي، ومن هذه باش يقعد لي ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي. باهي الواد ما يعطيني الاي سي بلس اي ال ايكال 0 والاي ال ايكال ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي، دونك الحكايه هذه كلها ايكال 0 هكا ولا؟ دونك مادام هذه 0 دونك هذه كلها ايكال 0. دونك الحكايه وين وصلنا اللي الديريفي دي سي ديريفي دي تي اللي ايكال 0. واضح؟ دونك الاي ايكال كونستانت. الوغ الحكايه نقول اللي الانرجي توتال E se conserve au cours de temps. واضح؟ دونك بما أن ال A égale constante معناها elle se conserve au cours de temps. واضح؟ نتعداو لآخر كيستيون. دونك الكيستيون B. في الكيستيون B قال لنا calculer à la date T égale 8,24 millisecondes l'énergie est localisée dans la bobine en temps C égale à 10-5 farad. اوكي باهي تو يحبنا نخرجوا دونك الانرجي ال اللي باش تكون اماغازيني بار لا بوبين. باهي هني كاتي دونك باش نعمل بي عندنا الانرجي توتال اي ايكال اي سي بليس اي ال الانرجي الكتريك مع الانرجي مغنيتيك. دونك اي ال ايكال او الانرجي توتال موا اي سي. باهي اش عندنا اخر حنا عندنا الانرجي توتال او ايكال ان ديمي سي اس ماكس كلها او كاري. واضح؟ دونك اللي هي كونستانت ايكال ان ديمي. باهي السي عطاها لنا هني كاتي دونك السي عطاها لنا 10 موان 5 فراد. دونك هني كاتي فوا 10 موان 5 فوا اس ماكس او كاري اس ماكس 20 دونك 20 او كاري. واضح؟ ايكال دونك الحكايه هذه كلها باش تطلع لي 200 10 موان 5 جول. واضح؟ اللي هي 2 فوا 10 موان 3 جول. واضح؟ دونك هذه الانرجي توتال. باهي ليش نحب نخرج بالضبط؟ نحب نخرج ال ال في الانستان تي ايكال 8,24 ملي سكوند. واضح؟ باهي ليش عندي هني كاتي عندي ال ال اللي ايكال ان موا او سي هكا ولا؟ كيلكو سوا تي. دونك ال ال في تي ايكال 8,24 ملي سكوند باش تكون ايكال او موا ال اي سي في الانستان تي هكا ولا؟ باهي مي عندي الانرجي اي هذه دونك الاي خرجتها دونك هي الاي مازالت الاي سي. دونك هني كاتي لازم نخرج الاي سي في الانستان تي ايكال 8,24 ملي سكوند. دونك باش تكون ايكال ان ديمي سي اي سي او كاري à l'instant t égale à 8,24 ملي سكوند ايكال ان ديمي كالعادة سي 10 موان 5 فاتونسيون اي سي كاري. واضح؟ دونك لازم نخرج التونسيون اي سي ايكال شنو؟ في الانستون تي ايكال 8,24 ملي سكوند. دونك هذه الانستون تي هذه التونسيون اي سي في الانستون تي. دونك نعمل بروجيكسيون هنيكاتي دونك باش تطلع لي 12,5 فولت. واضح؟ دونك هذه التونسيون اي سي في الانستون تي. دونك هنيكاتي باش تولي ان ديمي فوا 10 موان 5 فوا 10,5 او كاري. باهي الحكايه هذه كلها باش تعطيني 78.125 فوا 10 موان 5 جول. تو عندي دونك لينيرجي توتال او وعندي لينيرجي اي سي في الانستون تي. دونك تو نجم نخرج
ال ال في الانستان تي اللي باش تكون ايجال 200 موا 78.125. دونك ونخرج الديسيمال 5 اون فاكتور. دونك في الاخر باش تطلع ايجال 121.875 و ديسيمال 5 جول. واضح؟ دونك هذه الانرجي اماغازينيه بار لا بوبين في الانستان تي. دونك هيك نكونوا كملنا الاكزرسيس. ان شاء الله يكون كل شيء واضح في الكوريكسيون. نكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.